سهراية للفنان الكبير علي محمود العيساوي. منو تأثرت؟ كل فنان ضحى من أجل العراق. يسألوني شقد أحبك يا عراق. شنو أكثر شيء بكي علي العيساوي؟ فراقك مو سهل عندي. سهراية الليلة 10 بتوقيت بغداد على MBC العراق تكمل لمتنا.